السلام عليكم متتبعات العزيزات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة واحوال طيبة كيما العاده. دائما الجديد عند اتيلي الدريهم. اليوم يا البنات جبت لكم اروع قفطنات اللي ما شاء الله مخدومين بالسمر الحر وعين عقده، والطرز ما شاء الله تبارك الرحمن اللي كيجي على حقه وطريقه. اما اللوينات البنات يا سلام تيحمقوا ولون غينسيكم في لون. بالنسبه للوينات البنات ما شاء الله دابا اللي دارجين دابا عفوا اللي كيجيو كيحمقوا البنات. وكنتمنى البنات تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وكنتمنى تستمروا في الدعم ديالكم في المشاهده ديالكم فضلا وليس امرا. ما تنساوش اللايك وتعليق محفز علاش لا الى عجبكم الفيديو. كنتمنى البنات تكثروا من التشجيع ديالكم ومن البارطاج مع العائله والاحباب والاصدقاء باش كلشي يشوف هاد الموديلات اللي ما شاء الله تيحمقوا البنات. الصراحه اللي دائما كنحط لكم موديلات اللي في المستوى، موديل كينسيكم في موديل. كنتمنى انا ما تبخلوش عليا بالتشجيع ديالكم بالبارطاج باللايكات ديالكم بالتعليق ديالكم الزوينات فضلا وليس امرا. كنشكركم بزاف بزاف داخل الوطن وخارج الوطن وفين ما كنتو. وكنتمنى البنات تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ما شاء الله فيديو اللي رائع، فيديو ما شاء الله يستحق التشجيع، اللي ما شاء الله شي حاجه اللي طوب. وكنتمنى البنات كما قلت لكم ما تنساونيش بالدعم ديالكم. وكما قلت لكم البنات قفطنات اللي ما شاء الله لاحقهم وطريقهم. بالنسبه لك نحط لكم النمره كما العاده في وسط الفيديو، وحتى العنوان والنمره البنات اللي ما شافهاش في وسط الفيديو راه كاينه في صندوق الوصف. وحاطه لكم حتى العنوان ديال المحل ديالها. هي راه في مدينه بني ملال، ما عليك الا تجي الا كاينه في مدينه بني ملال مرحبا الف مرحبا، او النواحي ديال مدينه بني ملال. وإلا ما كايناش البنات في مدينة بني ملال ما عليك أي موديل عجبك وأي لون بغيتي وحبيتي ما عليك إلا تسكريني أي لون بغيتي وأي موديل. مرحبا ألف مرحبا. كنحط لك كما قلت لك البنات النمرة. وخليكم مع هذا الفيديو من الأول حتى الآخر وفرجة ممتعة.